واش ما غاديش تفطر في سلا؟ سلا؟ اها مشينا. انا صابر الشاوني وداير تحدي في هذا رمضان نفطر في 30 مدينة مغربية مختلفة. والفطور رقم 13 كان البارح في الداخلة مور السحور، شبرت الطريق من مطار الداخلة لكازا ومن كازا لسلا باش نشوف واش السلاويين كيتسطاو مور العصر. السلاويين عمرهم كانوا تيحمقوا مور العصر، السلاويين كانوا تيخدموا، كتوصل الوقيته ديال 4 د العشية تيبدا العصر، كانوا الناس تيتسدوا البيبان ديال مدينة سلا، الناس تيبداو يجريو باش يدخلوا. وعدلت واحد التسركيله خفيفة في السوق ديال سلا، وما شاء الله تبارك الرحمن تفاجأت بالكمية ديال الحلويات ديال السي احمد الراجل موجودين في الاسواق السلاويه. غير هو سلا فيها بزاف ما يتشاف وصعيب تشوف كلشي في نهار واحد. وسلا هي الفافيلا ديال المغرب، كاين التروات هنا ناضيين. في سلا شحال ضاع من مبابي وليو ميسي، في كل زنقه في كل حومه في كل درب كتبر الناس كيموتوا على الكره. هذه غير ال tournoi في رمضان، لان الفرقة ديالهم مع الاسف كتلعب في الهوات. يا حسرة على الجمعية السلاويه والايام ديالها. الجمهور ديال سلا يستحق احسن من هادشي، وعتقوا الفرقة راها كتغرق، ولاد المدينة ساكتين. مرحبا بك اخويا صابر معنا في مدينة سلا، بل علينا على هذا الفطور. مدينة القراصنة معروفين بالصيد، القراصنة ضروري خصنا شي حاجة تتمثلنا شوية. خلي معاك like و follow باش تعرفوا واش غنكملوا هاد ال challenge ولا لا، وما تنساش تخليني في التعليق شنو هي المدن اللي خصكم نمشي ليها.